في زمان بعيد، في قرية صغيرة اسمها ذريح، كان عايش راجل غلبان اسمه هاشم ابن سليم. هاشم ما كانش يملك من الدنيا غير بيت طين قديم وجلابيتين مقطعين وكلب وفي اسمه وبيح. كان هاشم رفيع الجسم، بشرته سمرة من شمس الشغل، وعينيه دايماً مليانة حزن ممزوج بأمل صغير بيقاوم بيه الدنيا. كل يوم الصبح يطلع لوادي الجنادل يجمع حطب ويرجع يبيعه في السوق بكام قرش، يدوب يجيبوله رغيف ناشف وشوية تمر. أما مراته هند فكانت ست حلوة الشكل، لكن لسانها حامي، زهقانة من الفقر ومش طايقة العيشة. كل يوم تصحى تتخانق وتنام وهي بتلعن حظها، وشايفة إن هاشم ضيع عمرها وسط الطين والهم. وفي يوم السما كانت مغيمة، رجع هاشم من الوادي شايل حزمة حطب ورغيف يابس، لقى هند واقفة على باب البيت وعينيها مولعة غضب. صرخت فيه: اطلع بره بيتي يا نحس، أنا خلاص مش عايزاك. اتصدم هاشم وقال بصوت مكسور: أروح فين يا هند؟ ده ماليش غير البيت ده. قالت بقسوة: روح عيش مع كلبك وبيح، يمكن ينفع أكتر منك. ما ردش هاشم، لم بقايا كرامته، خد كيس صغير فيه شوية هدوم قديمة ومشى في الطريق الترابي، ووبيح ماشي وراه يهز ديله كأنه بيواسيه. عند آخر القرية قعد هاشم تحت شجرة سدر كبيرة وقال وهو رافع عينه للسما: يا رب، ما عادش ليا غير الكلب ده، فكون انت سندي. ومن هنا بدأت الحكاية اللي غيرت حياته كلها. فضل هاشم ماشي لحد ما وصل لكوخ مهجور بعيد عن الناس، حيطانه مهدودة وسقفه واقع. دخل هو وبيح، جمع شوية عيدان وولع نور تدفيه، وفرش التراب ونام عليه. وبينما هو بيرتب المكان حس بحاجة ناشفة تحت التراب، نادى وبيح يساعده، وفضلوا يحفروا لحد ما طلع صندوق خشب قديم عليه نقوش غريبة. كسر القفل بحجر واتصدم، الصندوق كان مليان ذهب ودنانير وحلي قديمة تلمع زي الشمس. وقع هاشم على ركبته وقال وهو بيبكي: يعني يا رب بعد يعني يا رب بعد كل ده جبرك جه. ومن ساعتها الدنيا بدأت تتقلب. هاشم خبى الكنز وما خدش منه غير شوية بسيطة. نزل السوق، اشترى جمل وبضاعة بسيطة، وبدأ يبيع تمر وزيت وقطن. وكان أمين جدا، لا يغش ولا يظلم حد، والناس بدأت تحبه وتقول عليه التاجر الأمين. رغم الفلوس فضل ساكن في الكوخ، يساعد الغلابة ويأكل الجعان، وكل ليلة يقعد يمسح على راسه وبيح ويقول: انت يا صاحبي أوفى من 1000 بني آدم. ومع الأيام بقى هاشم من أغنى رجال القرية، والناس كلها بتحترمه. أما هند فبعد ما طردته اتجوزت راجل تاني طلع قاسي وبيذلها، وفي الآخر طلقها ورماها. ساعتها بدأت تراقب هاشم من بعيد وتتحسر على اللي ضاع منها. وفي ليلة هادية خبطت على باب الكوخ، فتح هاشم لقاها واقفة وعينيها مليانة دموع. قالت بصوت مرتعش: سامحني يا هاشم، أنا ظلمتك. بصلها طويل وقال بهدوء: الجرح لما يخف بيفضل أثره. قعدت تبكي وتحكي قد إيه ندمت وإنها معرفتش قيمته غير لما خسرته. احتار هاشم، قلبه لسه موجوع لكنه محبش يكسرها، فقال لها: أنا سامحتك، بس اللي اتكسر عمره ما يرجع زي الأول. وسمح لها تفضل في طرف الكوخ من غير ما يرجعوا زي زمان. في نفس الوقت شهرة هاشم كبرت جدا، لدرجة إن كبار البلد عرضوا عليه يبقى مسؤول ويحكم القرية، لكنه رفض وقال: أنا راجل كنت بنام في الطين وخايف يوم السلطة تفسد قلبي. الناس احترمته أكتر بعد كلامه ده، لكن مش كل الناس كانت بتحبه. كان في تاجر خبيث اسمه نصيب حسد هاشم وفضل يدور ورا سر غناه، ولما عرف حكاية الكنز قرر يسرقه.
وفي ليلة ضلمة تسلل هو ورجالته ناحية الكوخ، لكن وبيح حس بيهم قبل ما يدخلوا وانقض عليهم بعضهم وفضل ينبح بصوت هز القرية كلها. صحي هاشم وطلع بالعصاية يواجههم وهو بيقول: الكنز الحقيقي مش ذهب، الكنز في الصبر والكرامة. اتلم أهل القرية واتكشف أمر نصيب واتطرد من البلد كلها. ومن يومها بقى وبيح أسطورة في الوفاء، والأطفال يجروا وراه في الشوارع يحبوه ويلعبوه. وبعد سنين من الوجع والتعب رجعت هند لهاشم بقلب صادق، قالت له: أنا ما جيتش عشان مالك، أنا رجعت عشان الراجل اللي معرفتش قيمته. بصلها هاشم والأول مرة ابتسم من قلبه، مسك إيديها وقال: نبدأ من جديد، يمكن ربنا يكتب لنا عمر أحسن. قفز وبيح حواليهم وهو بينبح بفرح، كأنه فاهم إن البيت رجع له الدفى من تاني. وفي ليلة كبيرة جمع هاشم أهل القرية وعمل وليمة، وقال قدام الكل: زمان كنت راجل مطرود ماليش غير كلب وفي، والنهاردة بقيت غني، مش بالذهب لكن بالناس اللي بتحبني. وهكذا انتهت حكاية هاشم ووبيح، حكاية علمت أهل زريح إن الكرامة أغلى من المال، وإن الوفاء ممكن تلاقيه أوقات في قلب كلب أكتر من قلوب بشر كتير. علشان رأيك يهمنا، لو كنت بدل هاشم ترجع إلى هند؟